برشلوني، شوف لي حالك وينك بالترتيب، مركز ثالث، رابع، خامس. الريال البارح فاز وصار مركز اول، واعطيناكم 4 تسلل هذول هجن ما نريدن، يعني النتيجة كانت 8-1. يعني يا برشلوني ما اعرف شو اريد اقول لك وش تريد تسوي. المسكين البرشلوني غطس فرد غطسه، ما عاد يبين ترتيبه خالص، وشيل عم يشيل، لانك برشلوني راح تظل برشلوني وراح تظل تشجع هذا الفريق الوضيع لحتى ما تشوف نهايته. راح تطلع موسم صفري، ومثل ما قلت لك يا ابو صفري اقدر لي على الكلام هذا. اليوم التاريخ 20، ما اعرف 21، المهم اليوم 2 يعني 21 2025، تاريخك راح يكون صفر مثل تشجيعك لبرشلونة عام 2009. مشجعين 2009، اطفال 2009، انتم الكتالونيين اللي بلشتوا بتشجعون لما طلع ميسي. اليوم موسم صفري وخالصين، الدوري للملكي وهلا مدريد وسي، اقول لك سي.